اللحم كي ديما، بزاف ديال اللحم، نودوز اللعيبة هادي بحال قلت الملحة، القوام، الحيمات، هادشي سخن وا طاب كاع، كتسخن دغيا. تقول لي اش خاصني الماء، ويلي ويلي ويلي. يا اخوان تنتعشى وتنتعشى. اذن بعض الموضوع ديال الطيبات، هذاك السيد اللي مات الله يرحمه المصري كيقول لكم ما تاكلوش البيض، ما تاكلوش الدجاج، الكارو ماشي شي مضر، عادي زعما، ما تاكلش التلاح، نص الفواكه ما خدامينش، الخضر حتى هما. والاخوان ماشي اللي جاي يخرج لكم شي حاجة، اللي قال هذاك اللي جاي يقول لكم شي حاجة تمو تابعينه. المشكلة ماشي في البيض، وماشي في الدجاج، وماشي في الخضرة. المشكل كاين في الكمية اللي كناكلو كل نهار. ما عرفتش مثال الخبز، الدقيق زعما، سوا الفور سوا القمح سوا، المهم كاع داكشي. فاش الانسان كينوض مع الصباح كياكل الخبز، الغدا كياكل الخبز، الكسكر كياكل الخبز، العشاء حتى هو كياكل الخبز، فين هو غادي؟ فين هو غادي؟ شوف كل مع راسك. عيش، ولكن كل القياس. واحد الحاجة اخرى باغي نقولها، حاول تصوم مثلا، كل السمانه كاملة انت كتاكل، واحد النهار صوم.